يا حبيب الله المدد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. صاحب الحضرة أكرمنا منك بنظرة يا أبا الزهراء والقاسم وعبد الله. يا حبيب الله المدد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. والصلاة مؤسسة FGRF نقوم بإذن الله تعالى وعلى بركة الله بتوزيع مياه الشرب على النازحين في مراكز الإيواء في المنطقة الوسطى منطقة دير البلح. ترى الله معك واترك الكل